سلام بنات، سلام بنات، كيف عاملين؟ نتمنى تكونوا بخير ولا خير. جيت نعد اللايف فريمون بزاف د المساجات ما كناش كنجاوبوا. يلا وصلنا من قنيطره. قلت وصلت نعد لكم لايف من تطوان. امبارح كان لايف من قنيطره. بزاف الناس تطوان قالوا لي ونا حنا اللي في تطوان شنو عندنا، فدوزت نعد لكم لايف نوريكم لي زارتيكل اللي ديسبو في محل تطوان. نتمنى تكونوا بخير ولا خير. فوالا قلت نوريكم، وبصح باقي ما جاوبنا حتى ميساج، باقي ما كونفيرميناش لي كوموند. مي انا وياسر واخا والله لا هاد اليومين فريمون عيينا، فقلنا اليوم ان شاء الله نعدل لكم لايف اليوم، غنجاوبوا لي ميساج ديالكم وغنكونفيرميو لي كوموند معكم في الليل. وسمحوا لنا بزاف نهلا خاطركم مريم، ميرسي بوكو. ساره الزين ديالي. فبغيت نقول لكم باللي ما كنجاوبش حيتاش بصح كنا مسافرين مع السفر مع المحل براح. انا كنقول لكم ما كنجاوبوش، ما كناش كنجاوبوا. عدلت لكم ستوري باللي حنا ما نجاوبوش ابار سا لي زابيل، ما يمكنش نجاوب لي زابيل كاملين. وسامدي زعما من الاحسن بحال هيدا السبت والحد ما نبقاوش نجاوبوا لي ميساج. انا نقول لكم علاش، كنخاف نكونفيرمي مع شي وحده لي كوموند والسبت والحد كيكون عندنا المحل مفتوح فتكون تباعت ولا شي حاجه، فكنكونفيرمي لي كوموند هيدا في الحد في الليل كيكون شادين المحل وكل شيء، فغندخل ونعاود نكونفيرمي لي كوموند مع الناس وكل شيء. فما تقلقوش منا. ابار سا نوريكم لي ديسبو دغيا باش ما يجيناش اللايف طويل ونمشيو. بالنسبه لتومي دخلوا هاد لي بوندوليير تومي 850 درهم كتجي الا بغيتي دوزهم هكذا. كاين لا بوندوليير ديالو، كاين هاد كولور كيجيو مزيونين بحال شكل بونبونيرات. كاين هاد الكولور وكاين هاد الكولور كيجيو مزيونين. كاين الكاميل وكاين البلو ديالهم 850 درهم. فوالا. وكاين لي زيسبا هادو طايه 36 هيدا 850 درهم. وكاين تبيات طايه تاكدكم لا بونتور ديالها دابا طايه 37. كاين بياض وكاين البلو ديالو 850 درهم. قلت غنوريكم شنو كاين في طومي شنو كاين في كاس في لاغيفا جديد. كاين جبنا هادو لي كومبونسي هادو طايه 37 36 ونص 37 500 درهم كومبونسي كيجيو دو طومي. انا خليكم لي فوتو ديالهم 500. كاين هادو لي بالغين انا نمشيو نوريكم. كاين هادو دكاس كيجيو في الدوغي، هادي لا بونتور 38 39. كاينين هادو دكاس لا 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 خلي هنا هذاك الشيء لا هذا غردو. كاين هادو دكاس فوالا. هادو اللي سقسيتوني عليهم 750 درهم. كاين المارون وكاين البلو كيجيو بالطالون. ها كيفاش كيجيو طومي هذا. كاين هاد لي طونغ ديال طومي 450 درهم. ها هما طايه 38. انا كنقول لكم لي طاي اللي كنقول لكم هما اللي كاينين البنات. طايه 38 هادو في البلو طايه 38. كاين هاد الستيل هذا طايه 37. فوالا. كاين هادو 37 هادو كاملين نوفيل اريفاج يلاه جانا تما 37 450 درهم. هادو اللي كنوريكم دابا. كاين هاد الستيل هذا حتى هي طايه 38 37. ها كيفاش كتجي كيجيو مزيونين. البارح في الناس قنيطره داو منهم. كاين هادو في البلو 450 درهم. ردوا الموطور. فوالا نكمل لكم شنو كاين في طومي وعاد نمشيو
الكاع. جو بونس طومي هاد الشيء اللي هاد لا ريفاج اللي جانا. وكاين لي بوندوليير اخرين ها ديجا كنت وريتهم لكم. بالنسبه لطومي كاين هذاك لي طونغ بحال هيدا طايه 40. كومبوسي غاس 500 درهم، كومبوسي غاس 450 درهم، طايه 39 40. كاين حتى البلو ديالهم البنات، كاين حتى البلو اللي كتسقسيني على البلو، كاين حتى البلو. بالنسبه للغاس نكمل لكم في طومي. كاين هاد لي زيسبا طومي اللي كتجي هيدا بحال غرافي بطومي، بوانتور 38 ونص. ها كيفاش كتجي حتى هي كتجي مزونه، 38 ونص، 800 درهم. فوالا جبنا هاد لي زيسبا اللي كانوا حتى البارح ديسبو في قنيطره، جبتهم لكم. كاين هادو، كاين لي صوندال ديالهم انا نوريهم لكم. هادو البنات 800 درهم دكاس، طايه هادي 39 مزيونين، كيجيو في البيسه، كيجيو فيهم بحال لي زيستراس. فوالا ها نوريكم شنو كاين ديسبو. كاين هادو دكوتش لي بالغين 37 دكوتش في البلو، اللي كيعجب هاد الستيل مؤخرا فريمون بزاف اللي كيسقسيوني على هاد الستيل الدكوتش، كيجيو مزيونين. كاين بالنسبه للصاك دكاس كاين هاد لي بوندوليير هكا 800 درهم دكاس. كيفاش كيجي شهرزاد الزين ديالي، خليك ليلي حتى انا توحشت لك. هذا دكاس اللي كيسقسيني على هذا البنات، راه ماشي بيض، هذا بحال الفار، داك فار اللي فريمون مفتوح كيجي. ها كيفاش كيجي غرافي. نحاول نوريكم. بوندوليير 800 درهم، بخيت كوتش 1250 درهم، 1250 درهم. اللي كيسقسيني على هادو البنات راه بوندوليير اللي كيجيو صغيورين. لي بوندوليير انا نوريهم لكم كيفاش كيجيو. فيغ هو هذاك. ها هما كيفاش هادو لي بوندوليير. كاين بيض وكاين هذا في البلون كاسي، وكاين هذا في النوار. راه ديسبو عندكم حتى في المحل د قنيطره، وديت لكم كولوريس كاملين. وفي قنيطره كاين واحد كولور زايد هنا تبعنا. فوالا هادو 600 درهم، هادو 600 درهم كيجيو مزيونين. كاين هاد لي بوندوليير اللي كيجيو بحال هادو، انا نوريكم هاد السيل ديال لي بوندوليير. كاين هاد لي بوندوليير اللي كيجي كاين الكرونا، وكاين بحال الجين. ها كيفاش كيجيو صغيورين ومزيونين. هادو حتى هما كيجيو غزالين في اللبسه. كاين هاد البلو وكاين هذا لي ساك بلو. انا نوريهم لكم دابا. كاين هذا وكاين هذا 750 درهم. فوالا ها كيفاش كيجيو 750 درهم، كيجيو مزيونين. دابا ماجي الصيف ففريمون ننصحكم بهم. فوالا كاين هادو دكاس اللي عاد دخلنا، كيجيو مزيونين حتى هما. كتجي فيهم لا بوندوليير، كيجي فيهم شويه د لاشين دوغي بلس سميتها. كتجي هيدا كتجي هذا البنات كاين لو نوار ديالو وكاين ابيض. ها هو لو نوار وهذا ابيض ديالو. فوالا بالنسبه لهادو كاين بيض حتى هادو لي بوندوليير. هادو بوندوليير كاين بيض، كاين الصفيفات ديالهم، كاين بيض كاين نوار، كيجيو مزيونين. حتى هذا بوندوليير. اللي عجبتها شي حاجه تقدر تعاد السكرين وتصيفط لنا في واتساب وندوزو لها لي كوموند. هادو حتى هما حمقوهم. اللي كيعجبها السكن ماشي كبار. نعاد لكم هاد الكولور باش يبان حيتاش انا لابسه لهم مغمق. فوالا شو كيجيو صغار او ميم طون عندهم بوندوليير. بغيتي تلبسهم بالبوندوليير كتلبس بوندوليير، ماشي داك كبار بزاف.
فريمون كيجيو مزيونين. فوالا كاين لو نوار ديالهم، هاي كتجي كاس، هذا الباج ديالهم، وكاين الغوج راه ديسبو حتى في قنيطره عندكم، كاين حتى الغوج ديالهم ماشي كبابرين، وكيجيو حلوين في اللبسه، كيجيو غزالين في اللبسه. انا متاكده يعجبوكم. فوالا كاين هذا دكاس اللي في الصفيفه، شوفوا كيفاش كيجي كلاس، اللي كيعجبوا هاد الستيلات هادو كيجيو مزيونين. فوالا دكاس 800 درهم البنات، 800 درهم. وكاين هاد ستيل لي ترونسبارون اللي كيشبه هذا الصاك، حتى هما خارجين دابا للصيف، وهذا كيجيو مزيونين. فوالا ها كيفاش كيجي، عنده لا بوندوليير ديالو. بالنسبه دابا جاي الصيف كيجيو غزيونين في البيسه. وكاينين هادو اللي تا هما لي بوندوليير اللي كيجيو صغار. كاين هذا، وكاين اللون ديالو اخر تا هو كيعجبوني انا. كاين هذا الستيل هذا اللي عاود جبته لكم، هاد المره جبت لكم حتى بياض، بزاف الناس دابا في الصيف كيبغيو بياض، فعليها جبت لكم بياض ديالو. وكاين نوار، وكاين حتى البوردو هنا تسالى، مي في قنيطره باقي عندكم ديسبو البوردو. فوالا هادو البنات ماشي كبار، صغار، وعندهم لا بوندولير. هادو بحال ستيل لاكوست صغيره، كيجيو غزيونين في اللبسه. كاين هذا كاملين والله لا كاملين بيان سور كو فري حبيبات ديالي، اي حاجه كنزل لكم في لاباج فري. كاين هذا لا بوندوليير، بغيتي تلبسو ساك ايبول، بغيتي تلبسو بلا بوندوليير، ها كيفاش كيجي. فوالا ها كيفاش كيجي، وبغيتي تلبسو ساك ايبول كتلبسو نتينا، كتبقى تحكم فيه، كيجي غزيون حتى هذا. وكاين هذا اللي كنت جبت لكم الغوج ديالو، كان الغوج ديالو عندنا الكبير، هاد المره جبت لكم هذا اللي بحال نيود، ولكن جبت لاطاي صغيره بحكم جاي الصيف كنبغيو في سويكات هيدا اللي صغارين اللي يمشيونا مع لي صوندال اللي جين كيجيو مزيونين. فهذا حتى هو ديسبو، كيجي غزال في البيس. بالنسبه للكاس كاين حتى هاد الستيل هذا، وتوني سقساوني بزاف على هاد الستيل. في كاس كاين هذا اللي كيجي فيه كولوريس، وكاين لو نوار ديالو. هادو لي بوندوليير البنات، بوندوليير انا حيطهم بوندوليير باش كنحطوهم في لا فيترين وصافي. حتى هو كيجيو مزيونين، عندهم لا بوندوليير ديالهم كيجيو غزالين. بالنسبه لتومي جبتكم حتى هاد الستيل هذا البنات الصغار كيجيو فنين. هادو تومي كيجيو غزالين حتى هما، عنده لا بوندوليير، بغيتي تلبسو بلا بوندوليير، بغيتي تلبسو كلاس. ما كنجيبهم صراحه ما كنجيبهمش، ما كيكونوش، ما كنجيبهم زعما بزاف. كاينه هذه 36 ونص، وكاين حتى البلو ديالها، انا نوريكم البلو ديالها 36 ونص، كتجي شويه عاليه، كيجيو مزيونين هادو. فوالا نوريكم شنو باقي في كاس. هادو اللي كنت جبتهم وتسالاو لي عاود جبت منهم. كاين لو نوار، كاين هاد الستيل هذا اللي كيجي هيدا، هادو مع الصيف كيسطيوني انا في الصيف، كيعجبوني، كيجوني خفاف و سلمى الحبيبه ديالي، والله لا نهلا خطك شهاده كنفتخر به، نهلا خطك حبيبه ديالي. حبيبه ديالي عندي المحل في تطوان في ولايه سنتر رقم 28، وعندي المحل في قنيطره في طلعه لاكار ياسمينه مول. سقسيو على صوفاك، حدا صوفاك كاينه ياسمينه مول رقم 16. انا توحشتكم، نهلا خطيكم والله لا. ميرسي بوكو على لي كومونتير ديالكم. لي صاك كاملين 800، من غير داك الصغار اللي كاين 600، وكاين شي واحدين 750. امين، الله يسخر الجميع، دعوه فنه، ربي يخليك حبيبه ديالي. وكاين هذا لو نوار ديالو. هادو البنات هما راه عندكم ديسبو في المحل قنيطره، المحل قنيطره في لا ريفاج مزيون حتى هو،
جبته لكم البارح وتشرفت بزاف بالناس اللي جاو عندي جداد، الناس اللي تعرفت عليهم جداد. نهلا خطيكم فريمون كتفرح كتسمع اخرى ما جا من سلا، وحده من الرباط، وحده من تماره، من كازا. الناس البارح جاو من فاس، اليوم جاو الناس من فاس مي ما تلاقيتهمش. والله لا الشرف ليلي، ونهلا يخطيكم، الله يكبر بيكم. و حاجه مزيونه تسمع اخرى ما جا زعما خصيصا عندك. نهلا يخطيكم والله. كاين هاد لي بوشيت هيدا تقاس بحكم ما جي الصيف كنبغيو نهزو لي بوشيت مع لي سندالات ولا طونغ ونخرجوا دغيا. كاين هاد ستيل لي بوشيت 450 درهم، كيجي مزيون. كتجي كبيبره شويه صافي، ولا بغيتي كدهزهم بالنسبه لي كيبغي في البحر فيخليك ليل يا زينب. نهلا يخطيك الزين، ميرسي بوكو ما بيل. لي صندال الابل وريتهم لكم، بديت بيهم اللايف زين، بديت بيهم ما عرفتش واش شفتيهم ولا لا، مي بديت بيهم. ابار سا جبتكم لي بورتفاي اللي كلشي كيسقسيني عليهم. بالنسبه للقنيطره كنظن تسالاو، باقي واحد كنظن باقي المارون ولا هذا باقي واحد. البارح ما شاء الله بغاوهم بزاف الناس، فنعاود نجيبهم لكم. بالنسبه لتطوان امينه حبيبه سعاد، نهلا يخطيك الزين، ميرسي بوكو ما بيل. كاينين هادو كاين هذا فريمون مزينين. اللي كتقول لي صور لي فريمون والله ما كنكون مساليه باش نصور، باش ما تقلقوش عليا ولا شي حاجه. كيفاش د كارت هنا تقدر تعدل الصرف ديالك، وهنا تقدر تعدل لي كارت، هنا الفلوس هيدا. هذا كان عندي حبيبه ديالي. باقي لي كنظن واحد، باقي لنا في الستوك هنا تسالاو، مي باقي لي واحد في الستوك عندي في الرينكون. امين يا ربي، الله يحفظ الجميع. فوالا هادو البنات 300 درهم، راه ديسبو عندنا في المحل تطوان. اللي بغات شي حاجه مرحبا. فوالا كنظن وريتكم اغلب الحاجات. بغيت نوريكم هادو ديال فالنتينو، حتى هو كيجي غزال فيه بروموسيون 1000 درهم د فالنتينو. باقي لنا واحد هذا د فالنتينو. كاين هذا كالفين كلين، حتى هو فيه بروموسيون في البوردو. هنا كيجي بالبلو سيال. هذا كالفين كلين 600 درهم، فيه بروموسيون حتى هو. امين الله يرحم الوالدين الجميع. لا يخطيك يا حبيبه ديالي. فوالا كيجي بلاهوز ديالو بكلشي. هذا 600 درهم فيه بروموسيون. كاين هذا دلوف موتشينو، فيه بروموسيون 900 درهم. دلوف موتشينو 900 درهم. خليك لي يا ساره، نهلا يخطيك يا حبيبه ديالي. لي بالغين واخا زين. انا نوريكم هذا في الكري دلوف موتشينو. كاين هذا د مايكل كورس، حتى هو فيه بروموسيون في الكري 900 درهم. اللي كيعجبوها لي بوندوليير سامبل في الكري وهذا مزيون 900 درهم. حتى هو بوندوليير ها كيفاش كيجي. وكاين هذا حتى هو د فالنتينو فيه بروموسيون 1000 درهم. هادو حيتاش بقى منهم واحد قلت اليوم نعدلهم بروموسيون. حبيبه اليوم غنجاوبكم في الواتساب. انا هنوصل، انا معاكم هنوصل للدار والله. من جيت وانا فوالا في بروموسيون حتى هو كيجي غزال د فالنتينو. هذا في لارجونتي وهذه في الروج. فوالا كاين هادو د فيكتوريا. هذا د فيكتوريا سيكريت، حتى هو فيهم بروموسيون 450 درهم. انا نسالي ونمشي لكم الواتساب، نوصل للدار وانا معاكم في الواتساب. تقدروا تزولوا له لا بوندوليير ودهزوها هيدا، وتقدروا تهزوه بلا بوندوليير 450 درهم. كاين حتى هذا فيه بروموسيون 450 درهم فيكتوريا سيكريت، حتى هو عنده لا بوندوليير. بغيتو تطولوها بغيتو تخليوها قصيره، لا بوندوليير ديالو كتجي في الدوغي. فوالا في النقري 450 درهم. كاين فريمون بروموسيون مزيونه. كاين هاد لي ساكادو ديال فيكتوريا سيكريت
فهي فيها بروموسيون 500 درهم، فيها بروموسيون 500 درهم. ميرسي بوكو نهلا يخليكم لي فور لا واخا حبيبه ديالي. هادي حتى هو ساكادو كيفاش كيجي 500 درهم، فيهم بروموسيون في النوار كتجي غزاله. دابا جاي الصيف كيتحتاجوا هادو. اي كاين هذا د مايكل كورس حتى هو فيه بروموسيون 1000 درهم. هذا فيه بروموسيون 1000 درهم بوندوليير. ها كيفاش كيجي 1000 درهم. غنوريكم الحاجات اللي فيهم بروموسيون كاملين، واللي بغات شي حاجه مرحبا على الراس والعين. كاين هذا الطومي 750 درهم حتى هو فيه بروموسيون. سوا كدوزو هيدا سوا كطول لا بوندوليير ديالو كتجي غرافي. ها هو كيجي بحال الكاكي. طومي هي الفيغر 750 درهم. كاين هاد لابوشيت دكاس بوندوليير دكاس 550 درهم. 550 درهم كيفاش كتجي 550 درهم. ها كيفاش كيجي بوندوليير حتى هو كيجي غزيور في البيسه. كنوريكم الحاجات اللي فيهم بروموسيون كاملين. كاين هذا دجين ديال كاس، سوا كتعدلوه ساكادو سوا كتردوه بوندوليير سوا كدوزو هيدا اللي نتينا كتحكم فيه. الا بوندوليير ديالو ها كيفاش كيتحس. ها كيفاش دجين. هذا 550 درهم البنات، 550 درهم. فوالا كيفاش كيجيو مزيونين هادو. فيه هاد الموتيف هيدا دكاس. هو كيجي حتى هو غرافي. بالنسبه للناس اللي كيسقسيني على لي شال لا لي شارب، كاين هادو كالفين كلين 400 درهم. كالفين كلين ها كيفاش كيجيو. كاين بياض كاين الكري. ها الكري ديالو كاملين غرافي. كاين بياض وكاين هاد البلون كاسي وكاين الكري وكاين هاد الصفيفار ديالو. لي بوندوليير حبيبه ديالي عاد لي سكرين وساندوني. كاين هذا الدوناكاران 600 درهم. دوناكاران كيجي حتى هو لا بوندوليير ديالو ديكني. كيجي لا بوندوليير ديالو غرافي، كيجي هكا في النوار فيه كولوريز مزيون للصيف. 600 درهم فيه بروموسيون حتى هو. فوالا كنحاول نوريكم الحاجات اللي فيهم بروموسيون. كاين هذا ديوس بولو فيه بروموسيون حتى هو 450 درهم. ديوس بولو هذا الكولور كيجي مزيون. عنده لا بوندوليير ديالو في هذا الموف. اي جو بونس عنده حتى لا بوندوليير اخرى نتاكدكم عنده هاد لا بوندوليير اللي كتجي بحال هيدا 450 درهم فيه بروموسيون. فوالا هذا بوندوليير بغيتي تعدلوه بهاد لا بوندوليير، بغيتي بلا بوندوليير كاين هذاك الستيل وكاين هاد الستيل هذا 450 درهم. فوالا كاين هاد الكولور وكاين 450 درهم كيجي مزيون. فاللي بغات شي حاجه تعدل لا سكرين وتسردا لي كاين هاد الكولور. هذا كبير شويه على هذا 450 درهم. كاين حتى هاد الستيل هذا انا نوريكم. هادو اللي غنوريكم كاملين 450 درهم. كاين هكا لي ساكادو ديالو 450 درهم حتى هو. كاين لو نوار هادو 450 فريمون فيهم بروموسيون مزيونه حيتاش بقى واحد قلت نعدلكم لي لون بروموسيون. كاين هذا في لو نوار حتى هو 450 درهم كيفاش كيجي. كاين هذا اللي كيجي شويه هيدا مدوار عنده لا بوندوليير في المارون حتى هو 450 درهم كيفاش كيجي 450 درهم. كاين هاد الساك د كالفين كلين اللي كيجي اللي كيعجبوها لي ساك هيدا الصفار كبارين فري كوير. هذا د كالفين كلين انا نوريكم خليك ليلي. هذا د كالفين كلين ها كيفاش كيجي. هذا فيه بروموسيون 600 درهم. فيه بروموسيون 600 درهم. فوالا شحال ما عدلتكم لي برومو بحال هيدا
كيعجبني عندكم برومو. ها ما كرهتش من السلعه كتكون غاليه، هادو بقى واحد فيهم فريمون عدلت فيهم ثمن اللي مزيون، فنتمنى يعجبوكم. وكاين هذا دغال فلورين، هذا دغال فلورين طايه 36 في المارون، كيبقى ب 500 درهم، كيبقى ب 500 درهم. كنعدلكم اليوم لي برومو ما كاينينش. كاين هاد السيت ديال لي تروس 3 ديال جيسو كوتور، كيجيو ثلاثه هيدا 350 درهم. اللي بغاتو 350 درهم، كيجيو بثلاثه مزيونين، كيجيو الكبير والصغير ديالو. بالنسبه اللي كيبغيوهم هيدا الدفوع ولا هذا فريمون مزيونين 350 درهم. وكاين هذا دناتيكا حتى هو 400 درهم، كيبقاو فيه الكبيبر وفيه الصغير 400 درهم، كيبقى ب 400 درهم. بالنسبه كاين هذا دمايكل كورس 1000 درهم، كيجي حتى هو بوندوليير في الغوج. اللي كيعجبها هيدا لي بوندوليير شويه سبور. انا نوري لكم كيفاش كيجي. ديجا انا عندي البلو ديالو، ها كيفاش دابا جاي الصيف. اللي كتبغي هيدا الحاجه سبور، هذا فيه بروموسيون 1000 درهم، فيه بروموسيون 1000 درهم. وكاين هذا حتى هو 1000 درهم اللي كيجي بحال هيدا. انا نوري لكم في البلو، حتى هو د مايكل كورس، كيجي على شكل بوشيت، المهم ديال لي كارت تليفون مي بورتفوي. لا ها كيفاش كيجي. ديجا جبت لكم هاد الايام واحد الكامل ديالو، مي الكامل كان زايد. هذا في البلو 1000 درهم. ها كيفاش كيجي مزيان، كيجي في البيسه حتى هو. فوالا نحاول نوريكم شنو كاين كامل. فوالا كاين هاد الشكل، هذا الطومي، هاد الشكل الطومي 550 درهم فيه بروموسيون، 550 درهم فيه بروموسيون. هذا كان جبتو نوريلو. عجبتكم واحد اخر حتى هو نعطيكم فيه بروموسيون. كاين هذاك يوس بولو اللي كيعجبو هيدا السكان الخدمه كبارين. كاين هذا يوس بولو حتى هو غيبقى لكم ب 500 درهم. يوس بولو في النوار. فوالا ها هو 500 درهم. كاين هذا كالفين كلين 600 درهم في الكري وبيض. ها كيفاش كيجي 600 درهم. الا بغيتي تهزو هيدا، بغيتي تهزو ساك ايبول، انا نوريكم كيفاش كيجي. فوالا بغيتي تلبسو 600 درهم. فوالا كالفين كلين. حاولت نوريكم بزاف الحاجات. بالنسبه للكاس ما وريتكمش هادو. كاين هاد الستيل هذا 800 درهم دكاس في النوار، تقدر تلبسوه بوندوليير وساك ايبول. وكاين هاد الستيل هذا حتى هو كيجي غزال 800 درهم، حتى هو عنده لا بوندوليير ديالو. انا نوريكم لا بوندوليير كيفاش كتجي. ها كيفاش كتجي لا بوندوليير، فيها كاس. حبيبه ديالي اللي بغات شي صاك عاد لي سكرين وتصاوبوا. فوالا 800 درهم. وكاين هاد الستيل هذا دكاس هو 800 درهم، كيجي مزيون. بالنسبه اللي كتسقسيني على لي باسكيت، دخلوا هادو دكاس، هادو دكاس طايه، هادي طايه 40. كاينه هادي طايه 40، كاينه الباج ديالها الطايه 38، وكاين لو نوار. انا نوريكم لو نوار ديالها. شفتوا ها لو نوار لا بوانتور 39، الباج 38، النوار 39، الغوج 40. هادو 800 درهم البنات. فاللي بغات شي حاجه عاد لي سكرين وتصردالي، وانا ان شاء الله غندخل دابا شويه للدار ونبدا نجاوب في لي ميساج. بالنسبه لي تيشيرت، دخلوا هادو الطومي فيه طايه ام في الغوج 450 درهم،
وكاين الفيغ ديالو طايه اس ام حتى هو 450 درهم. بالنسبه دخلوا هادو اللي غير هيدا، كاين هاد الستيل هذا فيه لي طاي، وهاد الستيل هذا هادو البنات 400 درهم، كيبقاو 350 درهم، كيجيو مزيونين. هيدا سامبل. كاين هاد الستيل اللي جبت لكم منه كولوريس، كاين الفيغ كاين نوار وكاين الغوج 450 درهم، وكاين حتى البياض ديالهم. هادو اللي بازيك تومي اللي بزاف منكم كيبغيوهم، فجبتهم كيجيو مزيونين. فوالا حاولت نوريكم الحاجات اللي جاو، اغلب الحاجات اللي جاو. كاين هيدا دكاز طايه ال، هذا دكاز طايه ال. غنوريكم، بغيت نوريكم، جبتكم هاد المره جبتكم سراول د جين د تومي، لي جين ديال تومي ها هما، ها كيفاش هادو الجينات ديال تومي، ها كيفاش كيجيو الجينات ديال تومي وملتحت. ها كيفاش لي غتسقسيني واش سليم بزاف ماشي بزاف عادي، الاستيك البنات. هذا فيه غنشوفكم لا طاي ديالو، هذا الاس، كاين الاس فوالا فوالا كاين الاس، وكاين تاكدكم من لا طاي، كاين الاس والال و اكس ال. شوف راه البنات اكس ال، هذا الاكس ال ديالو كيتجبدوا هادو، هادو د تومي. كاين ال وكاين الاس، تاكدكم لا طاي باش كل واحد لا بغات شي وحده تكومونديه تعرف لا طاي اللي كاينه، الاكس ال والال والاس. فوالا بري ديال حبيبه ديالي من الصباح وانا كنوري في لي بوندوليير. غنحاول نوقف اللايف باش نخلي لكم اللايف مسجل باش تشوفوه، وحاولت نوريكم لي طونغ اللي جاو، نوريكم بزاف الحاجات زعما اللي جدادين. كاين هاد لي صوندال اللي هيدا، وكاين حتى الغوز ديالهم. هادي طاي 36 ونص ديال كاس، ما وريتها لكمش. كاين هادي فيها 6 ام و8 ام و7 ونص و8 ونص دكاس. ها كيفاش كيجيو حلوين هادو دكاس. وهاد لي بابوش اللي كنتو ما شاء الله كان عليهم واحد الطلب، باقا لي طايه 36 ديسبو عندنا. لي بالغين د مايكل كورس، واخا كاين هذا وكاين هذا. كاين هاد لا طاي 37 36 ونص 37 د مايكل كورس، وباقي لنا هذا بوانتور 39 و 36 د مايكل كورس. هذا 850 درهم وهذا 1100 درهم. ها كيفاش كيجي د مايكل كورس. حبيبه ديالي اللي بغات شي حاجه تعاد لي سكرين وتسرد عليه وندوزو لا كوموند. هذا البنات هو بروموسيون د كالفين كلين 1200 درهم. ها كيفاش كيجي غرافي، كيجي مزيون. فوالا سنادله ترى بديت لكم بيهم، سنادله بديت بيهم. فوالا تهلاو لي فراسكم، ما سخيتش بيكم. اللي بغات شي حاجه تعاد لي سكرين وتصردا لي. بيان سور كو اوتونتيك، اي حاجه اللي كنوريكم في لاباج اوتونتيك 100%. لي ساكت بينكم ما بقاوليش هنا، باقيين في قنيطره، راه ديسبو في محل قنيطره. بالنسبه لي الجين نتاكدكم من لي بري ديال الجين ونقول لكم، خاف نقول الثمن وما نكونش مأكده منه، نتاكد لكم ونقول لكم لي بري و سي بون. هادشي اللي كاين. وكاين حتى هادو دخلوا عند ياسر تجبروهم. الشرطه د الولاد جابوا لكم فوطات. كاين هاد لي كاسكيت ديال تومي، فوالا لي كاسكيت ديال تومي كاملين. ادخلوا لاباج ديال ياسر جاب لا مود ما تجبروه عنده كيفاش كيجيو. اللي هادو تجبروهم عند ياسر. اللي باغا شي واحد دوز لا كوموند عند ياسر، ها كيفاش كيجيو. ونحاول نلبسهم لكم. فوالا هادو دكاس د تومي كيجيو مزيونين.
فوالا. بالنسبه لياسير لا بغيتو ندير لكم لايف عنده، غنشوفوا غدا لا قدرت غنعد لكم لايف في لاباج ديال ياسير. بالنسبه لي مايو د الرجال جاو هادو ديال طومي راه عندنا ديسبو كيجيو مزيونين. فاتي واحد الفوطه عافاك نوريهم فوطات. كاين فوطات كان كلين، كاين هذا في البلو، كاين في النوار. عاد دخلوا اليوم مزيونين، دخلوا عند ياسر عاد جبروهم في لاباج ديال ياسر. عجبتني هاد الكاسكيط. بالنسبه للفوطات ها شنو كاين؟ كاين هادو ديال طومي، كاين هاد الموتيف، كاين هاد الموتيف هذا، كاين هذا راه حطيتهم لكم حتى في قنيطره. مي جو بونس اليوم في قنيطره بلي تسالاو ياسر خصو ياسر هو خويا الصغير اللي مقابل لاباج جيم لا مود اوم. فوالا دخلوا جيم لا مود اوم وغتلقاو عنده هادشي كامل منزلو. خوها خويا. نكمل لكم لي كاسكيت، شوفوا كيفاش كيعجبوني انا لي كاسكيت ديال طومي هيلفيديو. لاباج ديال ياسر جيم لا مود اوم بحالي ويا فوالا. ميرسي بوكو لمياء، نهلا خاطك ليكس وراك. هذا مايكل كورس، جا هذا مايكل كورس. هذا كاين تا الماغو ديالو اللي غرافي. هذا البنات الصغير ماشي كبير، كيجي حليل وفي البيسه في النوار 1750 درهم. ها كيفاش كيجي. هذا د مايكل كورس اللي كتسقسيني، هذا راه د مايكل كورس. فوالا كنظن وريتكم بلوبار د الحاجات. ساكتوري لي ساكتوري ما بقاوش باقي لي واحد في النوار والبلو سيال. في النوار والبلو سيال ديجا وريتهم لكم في لاباج. جيم لا مود. ميرسي اللي كيكتبوا لاباج، شكرا. انا لا خاطيكم. لي ساك غوتشي ما بقاوش، غنعاود نجيبهم لكم ان شاء الله. نكتب لكم نمره التليفون هادي د الواتساب. فوالا الله اكبر كبيره. شكرا بزاف على الناس اللي عطاوني من وقتهم تفرجوا في اللايف. واخا قلت زعما اليوم الويكاند و زعما ما يكونوش الناس قلت المهم سجلوا نخليه لهم. ما سخيتش بكم، الله يخطيكم. ميرسي بوكو على الثقه ديالكم. اللي كيسقسيوني على لي بورتفوي د الرجال دخلوا عندي ياسر جيم لا مود اوم غتلقاوهم. فوطات 650 درهم. 650 درهم. كاين هادو الطومي، كاين هذا، كاين بزاف د لو شوا. دخلوا عندي ياسر عاد جبروهم. ديسبو عنده. فاللي بغات شي حاجه ادخل عندي ياسر. شكرا. لي زيسبا 40 ونص كاينين حبيبه ديالي، لكن كاينين راه ديجا حطاهم لكم في لاباج. الله يخليكم لي انتريسي هي اللي تصيفط لي ميساج في واتساب. عرفتي راه الميساجات كيعمر لي التليفون بزاف، ومين كنجي نجاوب يلاه كنلقى سلام وعاد خصني نعاود ندخل نقول لا سلام. لا بليز اللي باغا شي حاجه عاد لا سكرين تصرد لي ما بغيت هادي ندوز لا كوموند. مي كتبقاو انا عليا السلام انا كنرد لك السلام تما طوالت لي الكونفرساسيون وكيطوال عليا حتى انا نجاوب لي ميساج كامل. فكنلقى راسي جاوبت شحال من ميساج وكنرد فيه كامل سلام. فبليز لي انتريسي تصيفط لي هذا. وبليز لي زوديو طوال ما كنقدرش نسمع اوديو في 4-5 دقائق. فالله يخليكم اللي باغا شي حاجه سكرين صيفط لي. ما بغيت هادي واش ديسبو نقول لا ديسبو صافي كنعطيها. حبيبه ديالي راه قلت لكم قبيله راه اليوم كنا موقفين ما كنجاوبوش في الواتساب. دابا انا كنعدل اللايف يلا وصلت بالمحل قنيطره غنهبط ارتاح شويه غنجاوب لي ميساج كاملين مع ان كاين واحد الضغط. وانا كنشرح شنو اللي كيوقع لي. كتجبر السلام اولا كتجبر اوديو في 7 دقائق ولا 6 دقائق ما يمكنش نسمع اوديو. هاد دقيقه ورا صعيبه عليا. الا كان عندي ها 300 ميساج نسمع 300. عرفتي راه حطوا بلاصتكم في بلاص. فشكرا لكم بزاف. تهلاو لي فراسكم. نهلا يخطيكم. بون نوي.